هذا السؤال قال لك واش نعطي حق الاسبقيه للعربات اللي جايين من اليسار فقط؟ هنا بزاف منين كيشوفوا علامة ديال المدار، المدار هي ال rond-point، وكيشوفوا معاها العلامة ديال ليس لديكم حق الاسبقيه، يعني الصغيرة في الكبيره، كيتلفوا صافي، ما عارفينش لمن يعطوا حق الاسبقيه، حيت كيشوفوا العلامة ديال ليس لديكم حق الاسبقيه كنعطيو اليمين واليسر، ومع المدار تيقولوا راه كنعطيو غير اليسر. واها هنايا الا كانت العلامة ديال ليس لديكم حق الاسبقيه مع المدار وراه نعطيو غير اليسر فقط. الا كانت في ملتقى الطرق هاد ليس لديكم حق الاسبقيه، ديك الساعة نعطيو اليمين واليسر. هنا غتفرقوا. دابا هنايا راها في المدار، نعطيو الاسبقيه غير اليسر فقط، حتى تكون في ملتقى الطرق عاد نعطيهم بزوج. يعني جواب صحيح رقم 1.